تم توقيع اتفاق بين الرئيس السوري أحمد الشرع وقائد قوات سوريا الديمقراطية مظلوم عبدي. كلنا منقول سوريا اتوحدت كلها، وين الفلول؟ هي بلادي ما بتوصلها، يا رب الكون تحمي الشرع بإذن الله، صوت واحد كلنا، سوريا ما في منها. كلنا منقول سوريا اتوحدت كلها، وين الفلول؟ هي بلادي ما بتوصلها، يا رب الكون تحمي الشرع بإذن الله، صوت واحد كلنا، سوريا ما في منا. شو بدكن لسه تسووا؟ ما طلع بدكم شي، سني علوي مسيحي كلنا بدنا نفس الشي، لو تقطع عنا النفس ما رح نكتفي، حنضلنا ايد وحدة وكل شي منكم يختفي. جنة يا بلادي جنة وزلمة جرب تحكي عنا، جنة يا بلادي جنة وسوريا كلها رح تجمعنا، جنة يا بلادي جنة بدون تراب ضعنا، جنة يا بلادي جنة صوت النصر لإلنا. كلنا منقول سوريا اتوحدت كلها، وين الفلول؟ هي بلادي ما بتوصلها، يا رب الكون تحمي الشرع بإذن الله، صوت واحد كلنا، سوريا ما في منا. كلنا منقول سوريا اتوحدت كلها، وين الفلول؟ هي بلادي ما بتوصلها، يا رب الكون تحمي الشرع بإذن الله، صوت واحد كلنا، سوريا ما في منا. مع كل صوت بيطلع يلعن روحك يا أسد، مع كل رعدة بتلمع يلعن روحك يا أسد، أول تاني تالت خازوق بيفلع، سمعت يا أبو رقبة كلنا صرنا مع قصدها. يا بلادي لسه الخير رح يعم، الله يرحم كل شهيد وكل نقطة دم، خلطوا لك المي بالسم لكن ما بيهمنا لأنه كلنا رح نلتم. كلنا منقول سوريا اتوحدت كلها، وين الفلول؟ هي بلادي ما بتوصلها، يا رب الكون تحمي الشرع بإذن الله، صوت واحد كلنا، سوريا ما في منا. كلنا منقول سوريا اتوحدت كلها، وين الفلول؟ هي بلادي ما بتوصلها، يا رب الكون تحمي الشرع بإذن الله، صوت واحد كلنا، سوريا ما في منا. سوريا اتوحدت كلها، هي بلادي ما بتوصلنا. كلنا منقول سوريا اتوحدت كلها، وين الفلول؟ هي بلادي ما بتوصلها، يا رب الكون تحمي الشرع بإذن الله، صوت واحد كلنا، سوريا ما في منا.